كامل كنا نستناو كيفاش يبان محرز مع النادي تاعو في اول مقابله بعد كاس افريقيا. يا محرز، تخسر مع موريتانيا وتزيد تخسر مع الاخدود. يا كالعادة محرز افضل لاعب من جانب النادي تاعو في المقابلة. محرز وعشر خشبات، لا فيرمينيو لا ماكسيما كيسي ما لعبش هذا المقابلة. مستواه ماهوش مستوى تاع محرز سيتي وليستر سيتي، بصح شفناه دار اللي عليه، عطالهم شحال من كره وهما برك ما عرفوش يستغلوه. شوف هنا محرز تجاوز الحارس وحطها الداخل، شوفوا التسعة وين راه متمركز، خلى المساحة باينة باللي محرز يلعبها في المساحة وراح تمركز وراء المدافعين، يفرغ لك ال couloir ويعطيها لك في احسن وضعية. هنا بال talon عطاها لك، علاه ترفد فيها، كمل بيها. دقيقة 36 خطف الكره ودخل بها منطقة العمليات، هنا كاع حسبناها بينالتي. يا واحد الستوت حبيت تخدمها له، يعطيك 1000 كره و1000 حل، انت وضميرك انت ومهاراتك. شوف هنا محرز حطها له بالمسطره في الوقت بدل الضائع في الشوط الاول. محرز تحصل على بينالتي. شوف هنا الكرات اللي يحبهم محرز، دخل بها رايح خدمة ودخل. هنا ضربه جزاء باينة تعيط، هذه ما كاش تجنهم في هذه الكره، هذه ما تحتاجش فار. شفنا البينالتي لعبها فيرمينيو وسجل. محرز راه يضيع في وقته في نادي الاهلي وفي الدوري السعودي، عندك كرات كي دايرين راه يلعب فيهم صحابه ما استغلوا حتى كره من صحابه، لا علاقة. شوف واش ضيعوا، هذه كره تضيع. محرز دردز عليهم منين ذاك ويجي داخل بها وحده، لو كان ما يضربوهش ما ينحوهالوش، وهذه ضربه جزاء حرموا منها الحكم. مد كرات ملاح ولعب كرات شابين، محرز كرات ساهلين ضيع. من الاخر محرز تاع الاهلي ماهوش محرز تاع الدوري الانجليزي. لاعب كما محرز حاليا ما نستناوش منه المستوى العالي اللي كنا نشوفوه في الدوري الانجليزي. الموهبة كاين واللمسه الفنية الاخيرة كاين، بصح المستوى اللي كان يبان فيه في ليستر ما كانش مستوى محرز تمتع به وما تتكلش عليه. محرز ما يقدرش يجيب لك مقابله، محرز نقص بزاف بعد ما انتقل للدوري السعودي، واخرتها شفناه في كاس افريقيا مع المنتخب الوطني. malgré مستواه نقص بصح راه افضل لاعب في النادي نتاعو، اللي بانت فيه بزاف بعد ما جا للسعودية هي مستواه البدني، نقص بزاف بدني، اذا طلع ما يهبطش واذا هبط ما يطلعش. الفايدة والحصول محرز طفات شمع. نستناو كاش ما يبان لاعب يزهينا في اوروبا كما كان محرز مزهينا.